بزاف. الدنيا كاع les pages تهدر. عبالك واش حب يقول مالك راهي بالجوف، حتى ولات راني نصطفك، حتى ولات العائلة. واش نوريكم. السلام عليكم متابعينا الكرام. المؤثرة الجزائرية ملاك جريو تنفي خبر حملها، وهي غاضبة على بعض الصفحات التي تنشر إشاعة حملها. ملاك نشرت story عبر حسابها انستغرام تنفي فيه الخبر. قالت أيضا أنها لم تتزوج بعد، وقالت إن هذا يمس شرفها وشرف عائلتها. أترككم مع الفيديو. اسمعوا، لم يحطوني بالجوف وعندي يعني حنا ولاد وما على باليش. انا تزوجت، درت لكم عرسي باش راني بالكرش. هذا الطفل يجي ال bébé يجي ما من السما يا حوجي. واش من الكرش اللي عندي؟ ها هاي نضرب كرشي، ها ها ها، واش من الكرش؟ ها مازال ما رحتش عروسه. نعلو بلي سخينه من الهضرة الزايدة تاعكم. والله بزاف الدنيا كاع les pages تهدر. عبالك واش حب يقول مالك راهي بالجوف، حتى ولات راني نصطفك، حتى ولات العائلة. واش نوريكم، راني دايرة حجاب شرعي، عيب نفصل لحمي. مين نفصل لحمي؟ ها هي دوارتي، ها هي دوارتي. شوفوا شوفوا الجوف، شوفوا لي حتولد. ها هي دوارتي، ها هي دوارتي، شفتوها؟ ها هي. عيب وحده تفصل الجسم تاعها ولا تنفصلوا على جال باش ما توسخوا لي الشرف تاعي.